محاضرتنا التانية هتكون عن التخطيط الاستراتيجي. هنخرج من المحاضرة واحنا عندنا فهم للتخطيط كجزء من عملية الإدارة للمؤسسات العامة، وهنتناول مع بعض عملية التخطيط الاستراتيجي وفايدتها للمؤسسات العامة. هنعرف ازاي نحدد عناصر ومتطلبات تنفيذ عملية التخطيط الاستراتيجي، وهنستنتج مع بعض الفوائد اللي ممكن عملية التخطيط الاستراتيجي تحققها لمؤسسات الرعاية الصحية. هنبدأ بتعريف التخطيط. التخطيط هو عملية من التفكير العقلاني اللي بنستخدمها كأفراد وكمؤسسات علشان نحقق حاجة من اللي جاي. أولا إن احنا ننظم أفعالنا ونوجهها لتغيير مطلوب إنه يتحقق، أو إن احنا نبقى بنوجد حلول لمشاكل بتعترض طريقنا، أو إن احنا ننظم الوسائل والإجراءات المثلى اللي ممكن إن هي تحقق رؤيتنا في المستقبل. علشان نفهم عملية التخطيط أكتر، خلينا ناخد مثال إن هي نتصورها إن هي كأنها رحلة من القاهرة لإسكندرية مثلا. أول حاجة بنفكر نقطة البداية بتاعتنا فين؟ إحنا فين دلوقتي؟ ده معناها الوضع الراهن اللي بيبدأ منه عملية التخطيط. وعايزين نروح لفين؟ دي نقطة الوصول أو الهدف. وإيه المسار اللي إحنا هناخده وإيه وسيلة المواصلات؟ وده بيخلينا نفكر في إزاي هنحقق الهدف ونوصل له إزاي. وممكن نفكر في عناصر تانية زي مثلا مين معانا في الرحلة، أو مين مشارك في عملية التخطيط، مين المتأثر بيها. كمان ممكن نفكر في عامل الزمن، إحنا عايزين نوصل إمتى، في خلال قد إيه، وهكذا. فالتشبيه ده هو بيخلينا إن إحنا نتصور عملية التخطيط بشكل عملي. المثال اللي إحنا أخدناه بيساعدنا في إن إحنا نتعرف على عناصر عملية التخطيط، اللي منها تقييم الوضع الراهن، وتحديد الأهداف المرجو الوصول إليها، وسائل التنفيذ، إيه العوامل اللي بتحددني في الوصول للأهداف، والنتائج المتوقعة، ووسائل التحقق من إن إحنا وصلنا لهذه النتائج، وكمان درجة المشاركة المتوقعة من الأطراف المعنية في عملية التخطيط. بعض الناس بتشوف إن عملية التخطيط مضيعة للوقت وللموارد، وبالتالي مهم جدا إن إحنا يبقى في فهم ليه إيه اللي بتحققه عملية التخطيط للمؤسسات. منها أولا إن المؤسسة يبقى عندها فهم وإدراك ليه هي فين ومتجهة لفين، يبقى عندها إدراك للأهداف اللي بتحاول توصل لها ومدى تحقيقها لهذه الأهداف، ويكون عندها تحديد للوسائل المثلى اللي هتوصلها لهذه الأهداف، وبالتالي يبقى في وضوح للرؤية للمؤسسة وأدائها. التخطيط في الحقيقة هو نقطة البداية لعمل أي مؤسسة أو لأي عملية تنمية بشكل عام، ولكن هي نقطة البداية فقط، وممكن إن هي تستمر مع تنفيذ أو عمل المؤسسة. فبالتالي يجب النظر إلى التخطيط أن هو عملية مستمرة بتصاحب عمل المؤسسة، ويمكن إعادتها مرة واثنين وثلاثة لتحسين أداء المؤسسة. وبالتالي لازم نبص على عملية التخطيط كأنها جزء من عملية إدارة المؤسسة بشكل عام، والقائمين على إدارة المؤسسة لازم إن هم يشاركوا في عملية التخطيط بنفسهم. ما ينفعش إن احنا طالما هي التخطيط جزء من إدارة المؤسسة إن احنا نجيب حد يخطط لنا. لازم الإدارة وكافة مستويات العاملين في المؤسسة يكونوا مشاركين في إعداد الخطة اللي المؤسسة في الآخر هتقوم بتنفيذها. بعد ما اتكلمنا على مفهوم التخطيط، هنركز على التخطيط الاستراتيجي. هنحاول نوصل لمفهوم التخطيط الاستراتيجي من تناولنا لمفهوم الكلمات نفسها. التخطيط زي ما اتفقنا هو عملية إعداد خطة، مجموعة من الأنشطة والإجراءات للوصول لهدف معين من خلال توضيح آلية التنفيذ. استراتيجي هنا بتضيف لنا إن أولا إحنا في مهمة محددة، بنختار ما بين بدايل وفقا لوضع أولويات ليها، وبنحدد
الحلول بشكل ذكي ومنتقى، مش بناخد كل الحلول، وبالتالي بنبعد عن الحلول الشاملة وبنركز على حلول مختارة بعناية تحقق المفهوم الاستراتيجي. التخطيط الاستراتيجي بما انه بيتناول رؤية المؤسسة بيكون بطبيعته طويل المدى، بيضع مجموعة من البرامج والأنشطة لتطوير المؤسسة على المدى الطويل، ممكن نتكلم لحد 10-15 سنة. كمان التخطيط الاستراتيجي تخطيط تشاركي، وبالتالي ممكن يتشاف ان هو أداة لإشراك كافة العاملين في المؤسسة في وضع هذه الخطة، وبالتالي في الاشتراك في عملية إدارة المؤسسة. التخطيط الاستراتيجي ممكن يبدأ من المستوى الإداري الأعلى، سواء داخل المؤسسة أو حتى من مؤسسات أخرى بتشرف على المؤسسة، ولكن في جميع الأحوال أيا كان نقطة البداية يجب أن يشرك كافة مستويات الإدارة والعاملين في المؤسسة في عملية التخطيط. التخطيط الاستراتيجي مختلف عن التخطيط التقليدي في قابليته للتطبيق وللتنفيذ. أول حاجة هو مبني جواه أدوات التنفيذ، وبالتالي هو أداة تنفيذية للتخطيط. في نفس الوقت ممكن النظر إليه على أنه عملية تفاوضية بين أصحاب المصالح المختلفين داخل المؤسسة أو حتى خارجها. وفي الآخر ممكن نبص للتخطيط الاستراتيجي على أنه هو أداة لتعبئة الموارد، باعتبار أنه هو ما بيسيبش عملية التخطيط غير لما بيوصل لاتفاقات واضحة على الأدوار وعلى الموارد اللي هيرصدها كل طرف لتنفيذ المخطط. علشان نلخص هنحدد مع بعض التخطيط الاستراتيجي ممكن يفيد المؤسسات العامة في إيه. أولا، بما أنه تشاركي هو بيخلق إحساس من الملكية العامة لكل العاملين في المؤسسة بعملية التخطيط نفسها، وبالتالي بالمخرج بتاعها وهو المخطط أو الخطة الموضوعة. ثانيا، هو بيخلق شعور بالانتماء للمؤسسة، وبيخلق روح من العمل اللي فيه نوع من التعاون ما بين كافة الأفراد. الحاجة التالية إن هو كمان بيحقق وضوح في الأهداف، وبالتالي بيساعد في توجيه كافة طاقات المؤسسة للأهداف دهيا، وبيساعد على حسن استخدام الموارد الموجودة في المؤسسة تجاه تحقيق هذه الأهداف، وبالتالي بيقدر إن هو يساعد المؤسسة بشكل عام في تحسين الأداء بتاعها.